سلام من الله عليكم. ساعدونا في الوصول إلى 10,000 مشترك عبر ضغطكم لزر اللايك والاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أين أتى الله وأين هو؟ من منا لم يخطر بباله هذا السؤال يوما ما؟ لا تخف أخي واستعذ بالله. في مجتمعنا يواجه هذا السؤال بالتعنيف والتكفير. يجب أن نعلم أن الله موجود بلا بداية ولا نهاية. إن هذا السؤال نتيجة لقاعدة في الفكر البشري، إن لكل شيء صانع، ولكن الله هو الذي خلق هذه القاعدة، والله أعلم لكي نفكر في ذات الله وأنه هو الخالق لكل شيء. يجب أن نعلم أن الله هو المسبب الأول، وهو خالق كل شيء وليس بمخلوق. ولكن عقلنا البشري غير مهيئ لفهم ذات الإله، حيث أن لا يعلم عظمة الله إلا الله وحده، كما قال الله: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. إن عقلنا البشري فعليا غير مهيئ لأمور كثيرة. ونضرب مثالا هنا أن الكون ممتد على مسافة مليارات السنين الضوئية، ولكن ماذا بعد الكون؟ هل هو فراغ؟ ولكن ما هو الفراغ؟ هل هو مكان بلا شيء؟ والكون نفسه كيف انطلق من نقطة صغيرة؟ أسئلة كثيرة لا يملك الإنسان لها جوابا حقيقيا، والأجوبة الحالية تبقى نظريات، إذ أن الله لم يشهدنا خلق السماوات والأرض. ولكن يبقى ذلك السؤال عالق في ذهنك، خصوصا عندما تحاور أحد الملحدين، حيث يبدأ النقاش أن لكل شيء صانع، وعندها يقول لك الملحد: إذا كان لكل شيء صانع، إذن الله له صانع. يجب أن نعلم هنا أن التسلسل في الفاعلين يؤدي بالضرورة إلى عدم وقوع أفعال. لو أن جنديا ينتظر أمر إطلاق النار من الضابط الأعلى رتبة منه، والضابط ينتظر أيضا من الأعلى رتبة منه، وهكذا لن يطلق الجندي النار، لأنها سلسلة بلا نهاية. ومن الأسئلة اللامنطقية التي يسألها الملحدون: هل يستطيع الله خلق حجر ثقيل لا يستطيع هو حمله؟ السؤال بمعنى آخر يقول: هل يستطيع الله أن يكون عاجزا؟ فعلا سؤال غير منطقي، هدفه تعجيز المؤمن. فإن قال المؤمن نعم أو لا، في الحالتين قد كفر بالله، وليكن الجواب: إن الله على كل شيء قدير. وحيث أن العجز ليس من صفات الله عز وجل، لأنه على كل شيء قدير، لا شيء يعجزه. ويأتيك ملحد اليوم يقول: هل يستطيع الله أن يكون عاجزا؟ من هنا نعلم أنه سؤال غير منطقي. الملحد يقبل أن تكون المادة أزلية، ولا يقبل برب أزلي. يقبل بطبيعة تخلق كل شيء بنظره، ولا يقبل برب خلق كل شيء. ويقبل أن يكون 0 زائد 0 يساوي 1، وهذا غير منطقي أبدا. فهو يقول لك أن كل شيء قد أتى بالصدفة. في العلم يقال أن فرصة بدء الحياة من الصدفة تساوي أن البرق قد ضرب كومة حديد وحولها إلى طائرة متطورة. ولكن أغلب الملحدين اليوم يستشهدون بنظرية داروين التطورية ليقولوا أنه ليس هناك حاجة للإله، علما أن داروين كان مؤمنا بوجود إله، ولكن وفاة ابنته أحدثت لديه بعض الشكوك في الخالق وليس نظريته. أن كل شيء نراه هو دليل على وجود الله عز وجل، وقد أرسل الله أنبياء لهداية الناس، ومنهم خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. اعلموا إخوتي أن الله حي قيوم، ليس كمثله شيء، ولن نعرف حقيقة عظمة الله لأنه لا يعلمها إلا الله وحده. وأن أتاك هذا السؤال فاستعذ بالله، واعلم أننا لله عائدون لا محالة.